المنتخب المغربي أخيرا بينما لدينا كرة هنا مغربية ولكن تطور نادي أياكس أمستردام. تلعب الكرة أمامية لفائدة النخبة المغربية في اتجاه إيمان. هنا نصيري بعيدة تماما والحكيمي هنا يمرر الكرة بعد الانسلال. هنا ممكن التسديد من بارك بوصوفة. الحلول كرة بينية في اتجاه إيمان برابط. فرصة يوسف نصيري يسدد هذه الكرة وردة الفعل سريعا تأتي من أراكبي. شوف هنا البينية السريعة هنا في دار المدافعين الاستلام من طرف اللاعب نور الدين مرابط. شوف مرابط يلعب دور راس حربة كلاسيكي هنا بيتناول راسية المرمى أراكبي تنفذ هذه الركنية. فرصة راسية بعد ذلك الكرة تتحول إلى ضربة مرمى. نعم هذه الكرات التي يتمناها يوسف نصيري الضربات الراسية تخصص لاعب نادي ليغانيس. نصيري واحد من أجمل الأهداف بكل تأكيد التي سجلها اللاعب نصيري كانت في مرمى المنتخب الإسباني في كأس العالمية الماضية بارتقاء والأولى التي شهدت مواجهة مغربية بنينية بينما كرة هنا أمامية ولكن دون عنوان. هذه التمريرة من طرف اللاعب حكيم زياش كان يبحث عن نور الدين مرابط. شوف نور الدين مرابط وطلب الكرة من نور الدين مرابط في دور ذلك مع لوسيان فابر في تشكيل بروسيا. حذاري من هذه الكرة حذاري من هذه الكرة والحكم يتدخل بعد ذلك إشارة لوجود خطأ. نعم حذاري من اللاعب بوتي. هذا أمامنا على الصورة واحد من المسجلين إيمان أحمدي. عندك زياش يتقدم زياش يعمل مراوغة ممتازة. زياش يسدد ولكن مرة جانبية. أول لمسة فنية منك يا حكيم يا زياش. لا زال جمهورك ولا زال عشاقك ينتظرون زياش الحقيقي زياش الممتع زياش الهداف زياش دوسو عنده لاعبين يضطر العودة إلى الخلف. هذه كرة مرفوعة إيمورو ينفذ الالتماس داخل منطقة الجزاء ولكن هنا بالراس كريم الأحمدي تصل لحارس المرمى ياسين بونو الذي غاب في المباراة الماضية. عملية التدوير أو دعوني أقول عبارة يونس بلندا لمن يونس يوسف نصيري عملية طلب الكرة من جديد ولكن كان مضايق. نعم يوسف نصيري كان مضايق في الكرة الماضية. هذه الإعادة مجددا يونس بلندا والصعوبة التي وجدها في المرور بعد الصراع مع لاعبي دوسو. هذه الإعادة مرة أخرى. طبعا منتخب بنين منتخب متطور كيف ما كان الحال ومنتخب يحترم ومنتخب يجب أن يحسب له ألف حساب. مرابط يراوغ مرابط ويحضر مرابط بعيدة يونس بلندا في مرتد سريع. أحلى تمريرة من بارك بوصوفة. هنا بطأ السرعة اللاعب حكيم زياش لأنه كان يستعد للتسديد. ربما كنت أتمنى أنه زياش يدخل للمنطقة. زياش يخترق منطقة الجزاء ولكن فضل أن يمرر فضل يسدد بهذه الطريقة. تصدي من أراكبي المتابعة من نور الدين مرابط. كنت إلى الجهة اليمنى نبيل درار نبيل أمامية يا نبيل طولية يا نبيل في الكبيرة والطويلة في الميادين الإفريقية بحكم أنه شارك سابقا في نهائيات كأس الأممية الإفريقية. أيضا يلعب دوره في وسط الميدان الدفاعي رغم أن ستيفان سيسينيون لما تتابعه صعود غانم سايس ومروان داكوستا كذلك داخل المنطقة. دي الكرة مرفوعة ولكن بعيدة تماما تخرج إلى ضربة مرمى لفائدة منتخب البنين. يلا أكثر يا زياش أنشط يا زياش. ربما الحديث عن نهاية جيل في النخبة المغربية بعد الكرة إلى التماس. بوصوفا ينفذ بسرعة. نصيري حول المرور وسط لاعبين. طريقة وقوف لاعبي البنين رجل لرجل ليتركون المجال للتنفس للاعبين المغاربة. زياش ربما يكون الحل والتسديد. زياش العين على الكرة والعين على الشباك وإن شاء الله الهدف يا زياش. إن شاء الله تكون هذه الانطلاقة يا زياش. إن شاء الله الرجل اليسرى الساحرة تجيب الهدف. كرة لم تذهب بعيدا يا زياش لم تذهب بعيدا يا زياش. وبالإعادة مرة أخرى سدد بيسرى. رفع على الجدار الثنائي. غامر فيها زياش وعطى الكرة للبنين ولكن حكيمي ردت فعله تقدم بها هنا في دار المدافعين في اتجاه اللاعب نور الدين يلحق عليها. صعب يا نور الدين اللحاق على هذه الكرة. دائما نور الدين لما يكون حاضر بهذا الشكل في دار المدافعين دائما أشقر. بينما لدينا كرة في اتجاه اللاعب نور الدين مرابط. نور الدين في وضعية التسلل. نعم نور الدين مرابط في وضعية التسلل.
طبعا 5 مدربين فرنسيين في الدور الثاني. هناك سيباستيان دي صابر، نيكولا دوبي، ايرفي رونار، انان جيريس، وكذلك الحضور لحكيمي. حكيمي يتقدم، حكيمي يصعد. هنا العرضيه لمن يا حكيمي؟ زياش في وضعيه تسديد بينيه، فرصه، هي وضعيه تسلل، وضعيه تسلل على يوسف النصيري على بعد 5 دقائق. هذه الاعاده لا وجود لوضعيه تسلل، لا وجود لوضعيه تسلل في اللقطه الماضيه. لا اعتقد ان هناك وضعيه تسلل في هذه الكره. مرتاح نسبيا في الجوله الثانيه. نبيل او بلندا العرضيه، فرصه مرة امام التتار بانه سيلعب بهذا التشكيل. كره بينيه جميله، يونس بلندا العرضيه، فرصه يوسف على مشارف في منطقه جزاء. ديرار العرضيه يا ديرار، والكره مرت جانبيه الى ضربه مرمى. اول صعود لديرار، ربما كان يفكر في تحضير العرضيه في اتجاه لاعب حكيمي، ولكن في نهايه الامر هنا الكره جانبت مرمى الحارس الاكبي. اتمنى المنتخب المغربي يرفع الايقاع اكثر. مرابط مراوغه، عندك المساحه يا مرابط، لماذا الاستعجال يا مرابط؟ المراوضه الكاميرون تلعب هذه الركنيه. حذاري من الكره الثانيه، حذاري من الكره الثانيه. هنا التسديده من ماما سيبو لاعب نادي تولون على فرنسي. شوف الاعاده، الكره ترفع بهذا الشكل. عندهم المتابعه في الكره الثانيه من خارج منطقتي. الابداع الجميل، حكيمي يدخل، حكيمي هو حكيمي، فرصه بلندا. ماذا ضيعت؟ 1-2 من اجمل ما يكون بين حكيمي ومبارك. شوف مبارك وبركه مبارك ولمسه مبارك يفسح المجال للاعب حكيمي للدخول، التحضير كما يجب. ولكن بلندا في وضعيه ممتازه. يعني يتم ازاله الخاتم هنا من جانب المدافع منتخب البنين. الخطيره، صعبة جدا. أول هدف مع الأسف لمنتخب البنين عن طريق اللاعب أديليو. نعم يفاجئنا أديليو، يفاجئ دفاعات المنتخب المغربي. قلت حذاري من الكرات الثابتة، حذارا، ولكن من كرة ثابتة يتمكن من الوصول إلى مرمى الحارس ياسين بونو. شوف الإعادة. هنا عملية المراقبة لم تكن جيدة، عملية المراقبة من طرف اللاعب مروان داكوستا لم تكن بالجيدة، وترك المجال بعد ذلك للمدافع هنا ليسجل أول أهداف المباراة وأول أهداف منتخب. مضطرين للبحث عن هدفية التعادل. ديرار يعكسها، لابد من ردة فعل سريعة ولابد من التسجيل بأقصى سرعة، لأنه كل ما مر الوقت كل ما كانت الثقة أكثر لعناصر منتخب البنيش. نظرة زياش ولمسة زياش وتحضير من زياش. حكيمي، عملية الكنترول لم تكن جيدة يا حكيمي. لمسة رائعة، لمسة الرسام الفنان زياش في هذه اللقطة. هذه الكرات التي نتمنى نشاهدها كثيرا. حاول يحصر حكيمي. سايس، غانم سايس، بينية جميلة في اتجاه مرابط، يدخل ركلة جزاء. هل فيها ركلة جزاء وهل فيها خطأ؟ إلدير مارتينز يرفع الراية، إلدير مارتينز يرفع الراية من جديد. وضعية تسلل يقول عنها إلدير مارتينز. جئنا بتسديد، الحكم يعطي الإشارة، مرفوعة ديال الكرة والركنية مغربية. سيتقدم على الأرجح زياش للتنفيذ هذه الإعادة، يحضرها في القائم الثاني، ولكن ارتفاع المتبقي نعم بين مبارك يمرر فرصة. هو من جديد. يوسف النصيري نعم يعود ليسجل من جديد في وقت مثالي، في وقت رائع. السيريا في المدرجات، فرحة السيريا في المدرجات. الجول يجي بعد معاناة، الجول يجي بعد معاناة. مبارك يا مبارك، بركاتك يا مبارك. حطها له مبارك وقالوا هذا هدفنا، هدف التعادل. شوف الإعادة المقاتل، شوف الأسد الصحراوي المغوار، الأسد الصحراوي المغوار. مبارك يا مبارك. ممتازة، هذه ممتازة. حكيمي العرضية، ضربة جزاء، ضربة جزاء مغربية
في هذه اللحظات مشاهدينا الكرام في الثواني الأخيرة في الوقت البدل الضايع يتمكن المنتخب المغربي من الحصول على ضربة جزاء 1-2 من أروع ما يكون. تيكي تاكا جميلة. نعم زياش يتقدم. زياش يتقدم. ضيع زياش. الكرة تصطدم في القائم مع الأسف. يحتج على الحكم. تلعب هذه الكرة داخل منطقة الجزاء. فرصة الحارس. سلام يا بوفال. ادخل يا بوفال. امشي يا بوفال. سدد يا بوفال لكن ضعيفة. امتاع ما بعد امتاع من جانب بوفال. هذه الفنيات هذه المراوغات. فال يا بوفال. عرضية فيصل فجر. فرصة وأراك بي كان الأسرع. هذه الكرات فيصل الجميلة. هذه عرضيات فيصل الجميلة كانت في اتجاه بارك. الإشارة بالفعل. فيردون يتقدم. فيردون ترجيحية واضح ذلك. إذا أسامة الإدريسي يتقدم. أسامة يسدد. هذه كورتك ياسين. هذه كورتك ياسين. لا الحكم يعطي إشارة للتنفيذ. بوفال. ياسين بونو. أنان يتقدم. أنان سدد بقوة. يتقدم نصير. يسدد الكرة. ضيعها. يتقدم أمام سيبو يسجل.